اللهم اعف عنا واصلح بالنا، اللهم اصلح بالنا، اللهم اصلح بالنا، اللهم لا تردنا من هذا المكان الا قد غفرت عنا ذنوبنا يا الله، اللهم تقبل حجنا يا الله، وتقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا ودعاءنا ودعاءنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نطلب منك العفو يا الله، اللهم انا نطلب منك العفو يا الله، ونطلب منك الستر يا الله، ونطلب منك القبول يا الله. اللهم اقبل عنا يا كريم، ارحمنا انت ارحم الراحمين، ارحمنا وانت ارحم الراحمين. اللهم ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك، برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واعف عنا، واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا، وارحمنا وارحمنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدي والدينا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل اسعد ايامنا يوم نلقاك فيها يا الله، اللهم اجعل اسعد ايامنا ايام نلقاك فيها يا الله، ولا تردنا خائبين يا الله، ولا تعذبنا يا الله، اللهم لا تعذبنا يا الله، نحن عبادك يا كريم، نلجأ إليك تضرعا وخفيا، فلا ليس لنا رب سواك ندعو يا الله إلا أنت يا كريم. اغفر لنا ذنوبنا وتحر مكاننا، اللهم اجعل أمامنا نورا وخلفنا نورا ويميننا نورا ويسارنا نورا وتحتنا نورا وفوقنا نورا، واجعل نورا في قلوبنا يا الله، وفي أبصارنا نورا، وفي أسماعنا نورا. اللهم اجعل لنا نورا نمشي به يا الله، واجعلنا ممن يدخلون الجنة بالسلام، الذين يقولون عليهم الملائكة سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد، وآخر دعوان الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا نعبد إلا